عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا شيف ودبارة جديدة في شهر رمضان. كما كل يوم سنستيكم des recettes ساهلين وخفيف، واليوم معايا شيف هيكل وشيف امين. خلينا نشوفوا شو عندنا في المنيو. عسلامة شيف. وسهلا، شنو ça va، شنو حوالك؟ الحمد لله très bien. هاي ظاهرة في forme امورك واضحة. في forme اليوم، وظهر فينا زاده عندنا منيو مزيان برشا. عندنا منيو مزيان ومنوع كيما العادة. باهي، المنيو تاعنا اليوم باش نعمل quiche au poulet و légumes. quiche au poulet و légumes، خضرة ودجاج. باهي. باهي، وباش نعمل عصبان كالامار، روز بعصبان الكالامار. بنين برشا هذايا روز بال ديما يطلع بنين بعصبان الكالامار ولا في السوبيا. صحيح، حتى calamar farci زاد في الصوص. هو بيدو calamar farci، غير بركا انا نستعمل les termes تاعنا التوانسه، عصبان calamar. OK، donc chef، لل quiche باش نستحقوا ال pâte brisée، donc من عند نابوليس حاضره. باش شيف امين، oui. ال pâte حاضره المرة هذه. وال rouleau حاضر. وال rouleau حاضر، donc تخدم على روحك من بعد. bien sûr، ما انا متفاهمين هكاك. donc عندنا ال pâte brisée حاضره، donc من عند نابوليس. عندنا كيف كيف الحمص ولا choux de Bruxelles، باش نستعمل choux de Bruxelles في الكيش بتاعي، هو و des poivrons و carottes râpées، هو حاضر. والحمص نستعمله في الروز بتاعي المجمر اللي بال calamar farci. donc هذوما من عند دوسي دامور، donc حاضرين وفرشكين، ما علينا كان نستعملوهم ويسهلوا لنا الخدمة. الهروس chef، bien sûr، ما دامنا مع شيف هيكل، هروس نتاع ستيكاب. الهروس وال tomate double concentrée، tomate، crème fraîche والجبن من عند ديليس. للكيش هذايا. لل quiche l'appareil royal. الفحات bien sûr نتاع الذواقه حاضرين، كيف كيف فما des mélanges حاضرين، العظم اوفيتا، الزيت جديده، ال poulet باش ناخذوا suprême de poulet، هو اللي باش نعملوا به الكيش بتاعنا. ال quiche. و bien sûr شوية خضرة اللي باش نفرسيو بها وال calamar. voilà، و thon le marin chef شنو؟ هذاك ما عندناش حاجة تعدي اليوم، عندنا كلشي pâtes و quiche. باش نعملوا صحين المتنوش هذاك بتاع العادة والعواد. الهريسه وال thon من عند le marin البحار، وكيف كيف الخضرة وال fruits de mer. اليوم عندنا كالامار من عند مونوبري. donc chef، خلينا نمشيو ونشوفوا مع شيف امين. امين، وعندك خضرة انت اليوم، شنو الحكاية؟ شوية concurrence. هاي خويا، كور قدام دارك مع شوية. شنو هذا؟ مستانسين بكعبة fraise، كعبة لوز. فماش fraise. فماش fraise، شنو فما اليوم؟ انا صايم اليوم، ركبت لي على الخضرة. على الخضرة، شنو باش تحضر لنا؟ قبل التحضير لنا نحن ساعة باش نعملوا نحلوا ال pâte نتاع الكيش باش باش ال pâte ال chef هيكل. باش نشوفوا حتى كيفاش تتحل vite fait. هكا ها. ننسيوها للكيش نتاعنا. مادام امين موجود، شيف امين موجود معنا، ال pâte عندك. باذن الله. باش نعملوا اليوم pain focaccia. خذينا شوية خضرة الموجودة عندنا، شوية بصل، poivron، فما الروج، خذينا ال jaune اخضر، زيتون اخضر، شوية زعتر، باش نعملوا حاجة خبزه مربعه، قصات ترونشات. مش نشدوا الصف على الخبز اليوم. puisque ال chef هيك باش يعمل لنا صحين هريسه و thon. احنا نعملوا خبز بالخضره نعديو به، قصوه morceaux، قصوه. والخبز fait maison. fait maison. fait maison. وعندنا بسبوسه. بسبوسه اليوم باش نعملوها بالشاميه. شامية الناعوره. انت ما سالتني في les coulisses، قلت لي شيف تجيب الشامية ولا؟ بسبوسه بالشاميه. بسبوسه بالشاميه والشاميه باللوز. البسبوسه نعملوها بال amande amère احنا ولا بروح اللوز. donc احنا اليوم باش نعملوا، مش نحطوا لا لوز، لا مش نحطوا لوز مرحي، باش نزيدوا عليها الشامية وباللوز من الفوق، معناها باش تجي فيح اخر وشحوره خفيف وباش تجي باذن الله بنينه. باهي، surtout عندنا شامية الناعوره معانا باللوز، saveur de l'année 2019، ومش كان 2019 شيف، ال5 سنين الاخرانيين خذت saveur de l'année. ماخذه succès. voilà، بنينه برشا. شوية زيت زيتونه bien sûr. عندنا كيف كيف crème supérieure liquide من عند ديليس، فرينه ليبيدور، وهذايا السميد المتوسط زاده كيف كيف من عند ليبيدور، والزبده bien sûr من عند ديليس. ونشوف اللي عندنا زيتون وخضره وفاكهة وبرشا حاجات من عند مونوبري، مشينا قضيناهم. مشينا قضيناهم. ملا خلينا شيف نمشيو نشوفوا شنو استحقينا للمنيو نتاع اليوم، قضية من عند مونوبري. عندها beaucoup de nouveautés و beaucoup de promos في les rayons frais نتاعها، ونرجعوا tout de suite. عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا شيف. L'émission اللي تنساو معاها تعب الكوجينة وتخمام الدبارة في رمضان، على خاطر كل مرة مع nos chefs عندكم des menus هايلين برشا وسهلين في التحضير. واليوم عندكم منو من يديات nos chefs هيكل وأمين، و nos courses عملناهم مع شيف بلال من عند Monoprix Carthage. وننصحكم ما تقضيو كان من عند Monoprix، على خاطر تلقاو فيه اللي تستحقوه وتتمناوه الكل. واول حاجة ما تخموش عليها هي stationnement de votre voiture، على خاطر Monoprix Carthage يحط على ذمتكم un parking spacieux et gratuit. وعلى خاطر surtout ارفق بالاسوام اللي بيهم تعملوا affaire، خاصة في شهر رمضان. من غير ما ننساو اللي تلقاو ديما في Monoprix un service excellent grâce à une équipe souriante et disponible توفر لكم اللي تستحقوه الكل. و Monoprix يضمن لكم ديما القضية الفرشكه نتاع نهارها واللي تتبدل، كيما اللحم والخضره والغلة et les volailles، والحوت بالطبيعة ديما من بحره، وال boulangerie متنوعة، وال pâtisserie تلقاو فيها أعز وأبن ما فما. و Monoprix يحط على ذمتكم زادا un très large choix dans tous les rayons alimentaires et non alimentaires، وتلقاو son catalogue disponible sur le site monoprix.tn. وتنجموا تعملوا طلة على rayons de Russelobs اللي كل مرة تلقى فيه l'électroménager اللي تتمناه، à la fois tenace و efficace وسومو imbattable. واليوم في المنيو نتاعنا من يدية nos chefs هيكل وامين عندنا منيو ياسر بنين وسهل في التحضير. عندنا في ال salé quiche au poulet et légumes، روز بعصبان الكالامار وفوكاتشا، وفي ال dessert عندنا بسبوسه بالشاميه et des coupes de glace. ونبداو قضيتنا من rayon الخضرة، وخذينا بصل، معدنوس، طماطم وفلفل. ومن عند المزرعة اللي ديما مدلتكم خذينا blanc de poulet وعظم أوفيتا الغني بالأوميغا 3 واللي كله منفعة خاصة للصغيرات. ومن عند Délice اللي تودكم بأبن les produits laitiers خذينا جبن مرحي gourmand، crème fraîche، crème supérieure liquide، زبدة و yaourt naturel. وخذينا زادة chou de Bruxelles وحمص من دوسي. ومن عند جديدة l'incontournable شرينا huile de maïs ومايونيز جديدة اللي يحبوها الصغار والكبار. ومن عند استيكاب اللي تبنن ماكلتنا وعمرها ما تفارق كوجينتنا خذينا هروس للتوزويزة البنينة و tomate double concentrée. Sans oublier bien sûr من عند L'Épi d'Or à laquelle nous sommes toujours fidèles، ال farine pâtissière والسميد المتوسط. ونستحقوا زاد اليوم من عند نابوليس une pâte brisée. واخترنا التون بزيت الزيتونة Le Marin، وبطبيعة سر التفاحة البنينة ما نجم يكون كان من عند ذواقة، هذاك علاش خذينا أفاح دجاج، كبار، أفاح غيلة للبحر، فلفل أحمر وكركم. ولل dessert اللي ننصحكم ما تفلتوهش خذينا l'indispensable شامية الناعورة اللي الكلنا تربين على بنتها، et des boules de glace Boule d'Or من عند ثلجة goût vanille. Sans oublier bien sûr le papier essuie-tout Lotus باش تبدا قضيتكم في الكوجينة ديما سهلة وتبقى هي نظيفة. وتوا خليني نقول لكم على les promos exclusives، les services irréprochables اللي تلقاوهم عند Monoprix، كيما les Smiles اللي تنجموا تتبعوهم à travers l'application Monoprix Smiles disponible على Google Play وال App Store. و Monoprix يحط على ذمتكم un service client على الرقم 80 103 456، وهو service gratuit disponible من 8 متاع الصباح ل 8 متاع الليل. عادي الكارتة Monoprix Smiles وهكا تنجم تربح 10 عمرات و2000 chariot بلاش. Monoprix ديما معاك. و Monoprix ديما أرفق في قضية رمضان حتى 12 ماي. Monoprix يحط على ذمتكم affaire قضية رمضان ب 24 دينار و900. وتوا ما نزيدش نخليكم تستناو ونرجعوا tout de suite لل plateau مع ميسا و nos chefs هيكل وامين باش تشوفوا طريقة التحضير نتاع les recettes وتجربوهم وتشيخوا انتوما والعائلة بالبنة على سفرة impeccable وشهية طيبة وين ما كنتم للناس الكل. Donc نرجعوا chef directement. نسمع في الماء غادي بدا يسخن. اي ديما ماء كي يبدا حاضر يسهل لنا الخدمة. باهي باش نبداو بالروز. باش نبدا بالصوص بتاعي، نحضر الصوص بتاعي à froid، ساهله ما فيها حتى شيء كيما اي sauce tomate. Donc باش نحط شوية زيت. Huile de maïs جديدة كالعادة، ال base، زيت واللفاحات. Donc نحطوا شوية بصل. Tomate double concentrée ستيكاب. الهروس هوني شاف؟ بالطبيعة. بالطبيعة. وهل في ذلك شك؟ كيف؟ donc نحط غرفتين طماطم، مش برشا برشا برشا، ما تجيش مطعمة ياسر الصوص. هات عليك. voilà. donc مغرفتين طماطم ومغرفه مغرفه ناقصه هروس، شوية كركم، ملح. donc ذكروا اللي احنا باش نبداو بالروز. روز بعصبان الكالامار. عصبان الكالامار، وكالامار comme اللي هو fruits de mer، باش تسحقوا فيه fruits de mer. اي. من عند الذواقه. حاضر mélange حاضر. فما افاح حوت وافاح fruits de mer. donc هذايا الافاح نتاع ال fruits de mer حاضر. باش نحطوا شوية فيه كل شيء. تاع fruits de mer ذواقه. ترى شيف خلينا نشوف شنو فيه exactement. donc لهنا عندنا فلفل احمر، كركم، تابل، كروية، فلفل اكحل، ثوم، ملح وعود قرنفل. اي. donc épices fruits de mer. باش نزيدوها شوية ثوم تجي مفوحه الصوص كدا، ونحطوها تتقلى باش بعديك نمرقوها. هذا اللي باش نطيبوا فيها الكالامار بتاعنا. donc غادي باش نطيبوا الكالامار ومن بعد نفوروا الكالامار justement. امين تحلي ال pâte في ال fond de tarte. يا شيف امين عندنا ال pâte brisée نابوليس حاضره directement. عندنا chef ال pâte brisée هكايا اللي يحب يحلها اللي يستعملها tartelette، وفما ال pâte brisée الاخرى المحلوله حاضره. oui نلقاوها roulée. roulée تلقاها كيما ال papier cuisson بالضبط. voilà exactement. باش نحلوا بالفرينه. اما مادام عندنا شيف امين اليوم نتعبوه شوية. مسير بنضيعوا في الوقت مع رمضان و نحروا في الوقت تقول انت. Oui. Voilà donc احنا c'est فما ال pâte brisée وفما زاد ال pâte feuilletée. اليوم باش نخدموا بال pâte brisée. Pâte brisée خلينا الباكو تاع الفرينة شوية وحذانا خاطر لازمتنا الفرينة. يعطيك الصحة. Donc باش نحلو directement ال pâte نابوليس. سهلة هذايا وتربح برشا وقت شيف في رمضان. ونجمو نعملو بها برشا حاجات. Beaucoup de recettes voilà. Donc باش نعملوا forme واحدة كاملة كبيرة. في الكوشة le temps اللي حضرنا ال farce بتاعو. باهي نرجع مالا معاك شيف نحضروا ال farce. باهي انا ال farce بتاع ال tarte باش نستحق لها blanc de poulet. Blanc de poulet المزرعة. Donc باش نعملوا tarte بالدجاج. باش ناخذ ال poulet تاعنا. Blanc de poulet المزرعة. باش تخليه des morceaux ولا باش ترحيه؟ باش نقصوا لا لا باش نقصوا des morceaux. يجي راهو مرحي اما je préfère انا يخرج des morceaux خير. و est-ce que باش نقليوها شوية ولا باش نحطوه directement؟ Bien sûr هو les légumes non non هو نقليوهم ونخليو juste على ما تحمر معناها من بعد في ال four. هذايا نتصور تجي خفيفة شيف الناس الكل يحبوها. بنينه على الاخر. وتعوض الطاجين تعوض البريك تجي comme entrée تجي comme في تحريشه في السهريه كله تصلح. سحور سحور surtout اللي يتسحر مالح. Oui انا نسحر مالح. كان وصلت. Donc قصوها des dés كيما هكا. فما اللي يتسحر حلو وفما اللي يتسحر مالح، حاجات كيما هكا للي يتسحر مالح هكا يلقاهم في الليل بنين برشا. انت يمين مالح ولا حلو؟ مالح وحلو. انا الحقيقة حلو، انا السحور petit-déj عندي. انا bon الاغلبية ما نسحرش، اما اذا نسحر نسحر مالح. Donc نمرقوا الصوص بتاعنا، خليها déjà خليوها خفيفة باش بعديك يشربها الروز. Donc مرقناها خلطوها باش بعديك نخلطوا لها الكالامار بتاعها. الدجاج بتاعنا نقصوه des cubes كما قلنا. ما نصغروش فيهم برشا برشا باش يزيدوا يشربوا من بعد. اي Donc مع هو باش نحطوا شنو باش نحطوا comme légumes؟ باش نحط الفلفل الاحمر والاصفر. باش نحط chou de Bruxelles هاكا حاضر باش. Donc هذايا يعطيك الصحة خويا. حط في ال four امين، حط في ال four الله يبارك directement في ال four. Donc ماناش نطيبوه ال pâte باش ماناش نطيبوه برشا راهو في ال four. يلزمو يشد روحه برك. خاطر déjà les ingrédients الكل باش نحضروهم à l'avance. Oui donc. نعملوا نقصوا الدجاج بتاعنا. Donc قاعدين نحضروا في ال farce نتاع ال quiche poulet légumes. خذينا blanc de poulet مشرح déjà من عند المزرعه، juste chef قاعد ينحينا في العظم. باش نزيدوه فلفل احمر، فلفل اخضر. عندنا هنايا ال chou de Bruxelles من عند دوسي، زيد كيف كيف حاضر، ما نتصوروش. مريقل juste نصوتيوه مع الدجاج ومع les légumes. Déjà حاضر. عندنا carottes bien sûr. ما يشدناش برشا وقت. عندنا carottes râpées. باهي. بصل زيد نتصور شيف ولا لا؟ لا. لا، باش نخليو البصل calamar. Calamar c'est ça. باهي، هذيك تو نحضروا مقلتنا. Huile de maïs، خليو تسخن شويه، من بعد نزيدوها الدجاج بتاعنا اللي قصيناه. وكيما فما mélange بتاع الحوت، فما mélange بتاع الدجاج كيف كيف. Voilà، donc ذواقه مسهلتين رمضان السنة chef. C'est des petites doses اللي طيب العيله، une dose 30 غرام ينجم يحطها كل، غير نحن نطيبوا اقل. هي حاجتين، هي مسهلتين الربح الوقت، وزاد مسهلتها للي ما يعرفش يفوح. Oui absolument. حاجتين. ال chou de Bruxelles بتاعنا. Donc زاد من الاول شيف؟ لا، مش من الاول. في الاخر juste باش نستقطروا له الماء نتاعو. Voilà. OK. نحيو شوية اللي باش نصوتيوه. À part في وسط كيش، شنو نجمو نستعملوه؟ Chou de Bruxelles comme garniture bien sûr، سلاطه، garniture، برشا حاجات يصلح chou de Bruxelles. C'est une bonne garniture، يتسوتا مع الثوم وشوية زبدة ويخرج مع des plats de viande، de poisson. Pour accompagner. Pour accompagner justement. Légumes sautés معناها، ولا حاجة مع اللحم، مع الدجاج. هذاك انا اكتشفته مؤخرا. انا اكتشفته اليوم. بحق كليته مرة عجبني على الاخر، هو و les artichauts حاضرين في الحكوك. اي les artichauts، اي. عجبني برشا. هذيك بنه بنه، اما ال chou de Bruxelles هكايا لا، ما ذقتوش قبل، ذوقوه اليوم. خلينا نسافروا اليوم. Chou de Bruxelles اليوم. فطرنا في بروكسل. علاش ليه؟ بوقت بروكسل ولا بوقت تونس؟ بوقت تونس. لا، بوقت بروكسل تراسيك 10 تاع الليل. اي، ما يساعدنيش. Donc ال sauce بتاعنا قاعد يطيب، الدجاج بدينا بتاعنا يتقلى، ومن بعد نزيدوه الخضره. نزيدوه شوية ثوم، نحطوا له كمان شوية بصل، شوية بكل فايدة. لازم يتقلى ويطيب خاطر ماهوش يطيب في وسط الكيش هو. باهي، نخليك شيف تكمل تحضر. تقلى الدجاج. Voilà ال poulet، ونمشي انا مع الشيف مين، خاطر عندنا شوية خدمه. برشا خدمه. اليوم عندنا برشا خدمه، عندنا البسبوسه بالشاميه. Oui. شامية الناعوره باللوز، وعندنا زاده الفوكاتشا. وانا نحب باش نظهري باش نعمل، خاطرني ماني ما ناكلش برشا حلوة وكل شيف هيكل يعرف، باش نعمل شامية بالبسبوسه. احنا تو باش نبداو نعملوا الخبز تو. جيب لنا الملاحة مع عند شيف هيكل. اي. نظن حتى شوية ملح. Voilà. الخبز احنا باش نعملوا قد ال four نتاعنا، donc باش نعملوا رطل، ناخذ رطل فرينه، خميره، شوية ملح، شوية سكر. خبيزه ولا قدام من خبيزه؟ نعملوا خبزه carreau. نعملوا OK. Donc الطيب. Donc هذايا ال base باش نعملوا فوكاتشا، من بعد نجموا نعملوها بالخضره، نجموا نعملوها بالزيتون، نجموا نعملوها باللي نحبوه هكا ولا؟ احنا نجموا نعملوها بالخضره من داخل. اي. كيما نحطوها من برا. Donc واحنا كيفاش نحبوا نعملوا فوكاتشا نتاعنا. Donc حطينا الملح والسكر. علاش نقول ان نحطوا شوية سكر؟ فما شكون ما نحطوش ملح، ما نحطوش سكر، صحيح ال base نتاعها مش، puisque عندنا الناس كل في تونس ال four معناها four ménager كيما نقولوا، كي ما يعطيكش الحاجة اللي تحب عليها، ما يعطيكش كيما احنا في les boulangeries عندنا les fours معناها professionnels نخدموا بهم يخرج. Donc نعملوا شوية سكر باش تطري الحاجة وما تخرجلكش ratée. ما تجيش حلوة؟ ما تجيكش حلوة، تو انت بعد ذوقها وقول لي كان تجيك حلوة قول. Déjà حطينا الملح يعدلوا بعضهم. خاطريتك حطيت اكثر سكر من ملح. على ال coloration برك. على ال coloration. اما بعد تذوقها كل شيء. هذه l'astuce نتاع voilà pour la coloration نتاع ال chef. Donc نحطوا، حطينا donc فرينه، ملح، سكر، شوية ملح واكثر منه شوية سكر، وباش عندنا الغبو نتاعنا نتاع روسيلوبس فيه البغا هذيك شيف ولا شنو اسمها؟ هذه ال crochet. ال crochet نتاع عجينه الخبز. Voilà. ما نساوش زيت الزيتون، ها باش نحطوه en petits filets ويدور باش تجينا بس. d'accord. باهي. شيف هيكل. alors وين وصل الدجاج؟ تحمر déjà تشوف فيه. اي. OK تو باش نحطوا له الفلفل والسفناريا. السفناريا باش نخليها حي. OK. نحطها في قاع directement في ال moule نتاعنا. اي. هذوما les légumes نتاعنا ال chou. ونخليهم يكملوا يتقلاو مع الدجاج. نخليهم يكملوا يتقلاو مع الدجاج. يعطيو مطعمهم للدجاج وياخذوا مطعم الدجاج منه هو. باهي. OK donc خليو الدجاج يكمل يتقلى مع الفلفل و chou ونكملوا احنا ال pâte نتاعنا. وين وصلنا؟ تو احنا ال pâte نتاعنا قريب تحضر. زدناها شوية زيت زيتونه وهي قاعدة تدور. حطينا لها بالكدا زيت زيتون. باهي. باش تجي مبسه بالكدا. OK. donc شوية زعتر. اي. تقول لي انت زعما حضرت ولا؟ نعرفش. حضرت. ترتاح شوية شيخ؟ باش نخليوها ترتاح bien sûr. قداش؟ باش نخليوها تاع 15 minutes هكاكا. باهي. donc ça y est حضرت. لازم تكون طرية هكا. هكا ال pâte نتاع الفوكاتشا نتاعنا تكون حضرت. oui. voilà. لازمها تكون تلصق. donc ما نخافوش منها من بعد، حتى لو كان هكا تلصق ما نخافوش منها. astuce صغيرة باش ما عادش تتلصق لك في يديك. باش نعملوها تو tout de suite. donc احنا باش نعملوا. donc حطينا فرينه من اللوطه، فرينه من فوق. شنو باش نعملوا بالضبط؟ اي لموها كي السرة. انت قلت انا ما قلتش. نطويوها على 4. نطويوها على 4 خليها ترتاح. voilà. وبعد نحضروا البلاتو نتاعنا، ندهنوه بالزيت، نحطوها هي ونحلوها، نحطوا في يدينا في الزيت هكا ونحلوها من بعضها على قد البلاتو، وبعد نحطوا فوقها الخضرة نتاعنا. الخضرة ولا اللي نحبوها احنا. ما نحطوش معاها الزيتون خاطر الزيتون يطيب. يتحال معناها. كي يخرج في الاخر. voilà كي تخرج نحطوها. هذه pour la pâte نتاعنا. donc نخليوها ترتاح ال pâte. شوف ال texture كيفاش تكون. 15 minutes هكاك 15 دقيقة، ومن بعد ندهنوا البلاتو نتاعنا نتاع ال four بالزيت. oui. ونبداو نخدموا فيها ونحلوها مع بعضنا. donc نخليك شيف تخليها ترتاح ونظفوا شوية ال poste bien sûr باش نظفوا ال poste عندنا ال papier absorbant essuie-tout نتاع لوتوس. عجبني انا لوتوس هذا عجبني. Voilà. Absorbant بالكدا بالكدا بالكدا. Surtout double pli chef, oui. Donc super résistant و ال colle اللي نستعملوه باش نلصقوا les plis à base de نشي amidon. Donc super naturel. هاي نرجع لك شيف، خلينا نمشي مع شيف هيكل. مرحبا. نحن توا يزيه ال poulet بتاعنا طاب هو les légumes نجبدوهم من فوق النار وباش نحضروا ال farce بتاع الكالامار. باهي. farce calamar شنو فيه؟ les tentacules تاع الكالامار بالطبيعة. ساقين الصوابع. الصوابع plutôt. هما كي كعب الكالامار تمشي. صوابع الكالامار. صوابع الكالامار قصوهم des petits morceaux. باهي. جودوا فيهم. رايك recette تجيب الكالامار كيما بالسوبيا مع c'est la même chose. Juste السوبيا زعما نخيطوها هكا على جناب باش نسكروها. Par contre الكالامار لا. Donc نحطوا les tentacules بتاعنا. باهي ونفوحو نحطوا له شوية زيت كيما اي عصبان. Huile de maïs. شوية ملح bien sûr، النعناع الشايح، نزيدو افاح ال fruits de mer chef مع الذواقه. باش نزيدو فيها عندنا les épices fruits de mer نتاع الذواقه زاده. Voilà نديمو في الماء ونديمو نفوحو بالفاح هذا. Voilà c'est tout prêt bien dosé. شنو اخر؟ باش نحطو مغيرفتين. روز. قول لي انت روز ومحشي بالروز. العصبان يلزم نحطوا فيه شوية روز. العصبان باش يشرب لنا وهو يتنفخ بطبيعته كي يطيب. نخلطوه الكل bien sûr. والمعدنوس bien sûr. والمعدنوس زاد ما حطيناش، لازم اللون الاخضر. bien sûr العصبان يلزمو معدنوس، مش كلام. voilà. الكل ونخلطوه مليح مليح مليح. باش نفرسيو كعبة الكراميل نتاعنا. donc كوني نوسعو بالنا. نشوفهم غرفة صغيرة. نفرسيو بالكعبة بالكعبة. نحاولوا انها ال farce تعبي كعبة الكلامار الكل. هذا يظهر لي شيف لازمها يظهر بالصوابع يظهر. exactement، شنو نقول لك حتى انا زيد. بالصوابع بتاعنا. وما يلزمش زاد كعبة الكلامار تتعبى ياسر فوق القيمة زاد، خاطر تترشق من بعد. تترشق صحيح. donc لازم تقعد فارغ. لازمنا ندوزيو. ندوزيوها juste نوصلوا الاولاني للوطه voilà. خليوها متفرهده شوية. خليوها متفرهده خاطر الروز باش يكبر من بعد في وسطها، وهي بطبيعتها كعبة الكلامار va se rétrécir معناتها. عندنا كيف كيف اللي يحب فيسع فيسع وما عندوش وقت surtout في رمضان باش ابره وخيط ويخيط وكل شيء، نجموا كعبه ولا كعبتين cure-dent ونسكروا كعبه الكلامار. وحاجه اخرى باش نعملوا بها ال cure-dent، باش ننقبوا بها الكلامار نتاعنا. باش تنفس. ايواش، باش نوريك كيفاش. كعبه cure-dent وهي بطبيعتها مش باش تخرج ال farce خاطر دوما تمس الصوص سخونة. ما عادش وننقبوها من اللوطه. من اللوطه برك؟ لا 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 الكل. ننقبوها باش يصير ال phénomène d'osmose l'échange بينها وبين الصوص. ونسقطوها في الصوص بتاعنا. بعد ما نكملوا نفرسيو كعبات نسقطوهم في الصوص. باهي OK، donc خليك تكمل تفرسينا كعبات الكلامار الاخرين بنفس الطريقة ونسكروهم زاده كيف كيف بال cure-dent، ما نساوش ننقبوهم شوية باش تدخل فيهم الصوص ونشوفوا ال pâte. حاضره ال pâte. حاضره. شوية زيت زيتونه. شوفوا كيفاش تبقى. اليوم الخدمة الكل باليدين شايف. الخدمة كلها يدين مش اليوم برك. نشوفوا طريقه كيفاش شيف امين يحل لنا في الفوكاتشا. نذكروا اللي احنا باش نعملوا فوكاتشا بالخضره اليوم وشوية زيتون. نجم مع الشوربة، مع صحيفة الشوربة هكا. هي ال pâte هذيا بيدها راهي تنجم طيبها كيما هي كيك. وشوربه وعشاء كل شيء والله. هذه تو طيبها حتى كيما هي بلاش حتى شيء. حط لها شوية واحد ملح الخشين من الفوق. تجي وحدها هي déjà nature هكاكا. ولا بالزيتون زاده كهو والا تجي naturellement préparée. Voilà. هكاكا ما. Tu vois Maïssa. Tu vois Maïssa. Je vois très bien. الخضرة نتاعنا تجيب معاها. Bien sûr. كان الزيتون نحاولوا نحطوه في الاخر. الزيتون نحطوه في الاخر voilà. اي. ما ننساوش البصل. باش نخليوه في الاخر البصل. مع الزيتون معناها ولا؟ لا باش نحطوه معاه. نحطوه يتشيب. OK. ظهر فيها شيف بنة بنة. ما عندها حتى حل. ها اللي ما خلطش على الخبز في الكوشة عليه بدايته. بدايته هاي vite fait زاد. مشيش يقولوا الشيف جايبها معاه هاي قدامه. معناها ما جبتهاش معايا. كل شيء قدام. كل شيء بحذانا. كل شيء قدام. هذه توا باش تخليوها تخمر 15 minutes مش برشا خاطر ريت ال texture تاعها كيفاش طرية vite fait تاخو. ومن بعد نفورنيوها في 180. مش تحطها توا يعني نخليوها 15 دقيقة. Voilà. بعد نحطوها تطيب زاد كيف كيف 20 minutes ما تفوتش. OK chef حاضره فيسع فيسع. Donc نخليك كعبة الكالامار بتاعي كيف كيف. Voilà نخليك شيف امين تحضر لنا ال mise en place نتاع البسبوسه. OK. انا كعبة الكالامار بتاعي حضروا كيما شفتوا. تو باش نسقطهم في الصوص بتاعي. Donc نذكروا اللي حضرنا من الاول الصوص خليناها تشيب في عقالها وتوا باش نسقطوا فيها كعبات الكالامار. وال recette نتاعنا اليوم روز بالكالامار بعصبين الكالامار. زيدوها شوية ماء باش تلقى باش. شنو حوالك ال fond de باش نخرجوه تو. Ça y est. هذاك اسمه صنع عينيا. tout de suite. هو الاصح حلاني ذيك، اما الصنع صنع نابوليس. يا شيف. اخوي. خليها تمشي ميسير. اخويا انا اللي فهم. باهي. باهي هذا ال fond de حتى ريحتها فاوحه. شنو باش نعملوا نحن؟ donc عندنا presque ال mélange هذاك الكل شيف حاضر. اي. وطايب، donc باش نبداو. باش نحطوا الساعة بالسفناريا اللي خليناها هنايا. خليناها هنايا خاطر ما فيهاش روح، خاطرها râpée déjà فيسا فيسا. ساعة تذبيل voilà. ال farce بتاعنا bien réparti. donc حطينا الدجاج وحطينا الخضرة نتاعنا معاها choux de Bruxelles من عند دوسي. تو باش نحضروا اللي باش يلم هذا الكل، شنو فيه هذا الكل؟ عظم bien sûr. bien sûr. باش ناخذوا كعبتين عظم. donc عندنا كعبتين عظم اوفيتا من عند المزرعة. وباش ناخذوا شوية جبن gourmand. gourmand. gourmand gourmand. شوية fromage râpé gourmand ديليس. ديما الطويجن و les tartes وكل ال base نتاعهم لازم يكون فيها فروماج. انا مشخشخ. باهي هذه شنو باش نعمل معاها؟ باش نحط معاها شوية noix de muscade. هاي باش نقول لك انا من قبيلة هذيك وين ماشية؟ هذيك الفاح تاع l'appareil royal نحطوا لها نرابيو لها شوية noix de muscade و surtout مع الدجاج alors là يعطي مطعم ياسر بنين. la crème. وعندنا la crème fraîche épaisse زاده كيف كيف من عند ديليس اللي باش نلموا بها. باش ناخذ شوية crème supérieure supérieure باش نحل بها. سلفنا شيف امين شوية crème supérieure liquide ديليس. تفضل. voilà. هات عليك. voilà. donc حطينا crème supérieure liquide و crème fraîche épaisse زوز. تجي onctueuse. donc هذا هو الخليط بتاعنا. واللفاح وال fromage bien sûr râpé. noix de muscade اللفاح بتاعها. donc هذا هو ال mélange بتاعنا. هذا كله باش نحطوه فوق ال tarte. باش يتصب فوق ال tarte. oui. بشوية بشوية. donc presque اللي حطيناه في ال farce معناها presque نتاعنا الكل حاضره وطايبه، juste تتلم شوية بالعظم اللي حطيناه توا. وحتى ال pâte زاده كيف كيف شاف ما تجيناش يابسة من بعد l'appareil royal على خاطر في وسطها الكريم وفيها الفرماج مش عظم وفرماج بركة. voilà déjà ال pâte زاده كيف كيف حاضره، donc مش تقعد برشا في ال four توا. لا لا bon le temps اللي طاب فيه l'appareil بتاعنا هذايا royal à peu près 20 minutes تطيب. d'accord OK. donc نرجعوها لل four بتاعنا ونخليوها لين تحضر. كلامار قاعد يحضر في عقله، مازال كان مازال الروز. باش نوريك الروز شنو باش نعملوا له. باهي. donc الروز كان جينا نستعملوا في ال riz étuvé ما نفوروهش directement خليوه. هذايا اليوم استعملنا ال riz basmati. كيف كيف مش صعيبة التطيب تاعو، tout simplement باش نفوروه فوق الكلامار وبعديك نسقيوه وندخلوه لل four. donc شنو باش نحطوا له؟ شوية ملح. شوية ملح. شوية كركم تجي كعبة الروز. مستصفرة. voilà. و bien sûr الزيت، huile de maïs جديدة. voilà. ونحطوه يفاور. ونحطوه يفاور فوق الصوص اللي déjà قاعدة تحضر وسقطنا فيها كعبات عصبان ال calamar. donc chef نخليك تكمل تحط الروز. OK. خاطر من هنا مازلنا ما بديناش في البسبوسة. حطينا الفوكاتشا في ال four خمرت على روحها. ça y est شتيت على الاخر. موضوع سكرناه، نتعداو توا للبسبوسه. البسبوسه ماشي صعيبة باش نبداو. كل شيء مش صعيب هو راهو. bien sûr كل شيء ما فما شيء خاصة في رمضان. باش ناخذوا 400 غرام semoule moyenne. donc اقل شوية من شطر الباك. اقل شوية من شطر الباك voilà. donc chef هاكا اللي يحب يوزن sinon. عندنا 400 غرام. 400 غرام semoule. semoule. باش نحطوا عليهم سكر 250 غرام. انا راني نعرف المغرفه، donc انتم تحطوا 250 غرام. ماذا بينا ميزان بحذانا. oui، وراهو معناها les ingrédients صحاح، ميزان صحيح، انا برك نحط بالمغرفه خاطر وزنتها بالمغرفه. voilà. donc باش نقعدش كل مستانس chef. Donc 400 غرام semoule، donc عندنا لهنا سميد متوسط chef. oui، سميد متوسط. سميد متوسط من عند L'Épi d'Or، عليهم 250 غرام سكر. باهي، وعندنا فاكهة. لوز احمر. لوز. هذايا راهو حطيناه زدناه زيادة باش يفوح لنا، على خاطر يزيد يبنن على الاخر اللوز الاحمر مع الشاميه، puisque كيما قلت لك راهو البسبوسه هذيا فما برشا ناس يحطوا فيها l'amande amère، donc coloration برشا جو. donc déjà حطينا شوية بركة لوز احمر مهروش. شوية بركة. نزيدوا خميره. خميره، donc levure قداش؟ sachet؟ sachet 10، sachet ونص. السميد راهو رزين، معناها باش نبداو فاهمين. sachet ونص levure pâtissière. سامحني ميس. كهو. خاطر قلت لك اليوم الخدمة الكل. مغرفه نحس روحي. donc هذايا بسبوسه نقولوا احنا revisitée، لا؟ لا، ما تكونش revisitée، فما حاجات ما يجوش revisitées. اي، بالشاميه شيف. بالشاميه على خاطر احنا les producteurs parmi les معناها les meilleurs في الشامية في تونس. ما كي تسافر برا يقول لك جبتي شوية شامية معاك. صحيح. voilà، donc تنجم تخطب باكو شامية لبرا، معناها تهز حصل شامية تخطب بيه. ولا انت؟ normal عادي. باهي، واحدة yaourt nature Délice bien sûr. donc yaourt Délice nature. جيب لنا الكريم اللي عطيتها للشفايك نجيبها لنا. اي، نرجعوا ال crème supérieure liquide نتاعنا، donc نفس yaourt Délice. نفس الياغورتا. يسو به. crème supérieure liquide Délice، OK. تشوفوا بنتها كيفاش تجي. donc نتبعوا مع بعضنا les étapes نتاع البسبوسه. يظهر لي اول مرة نحضروها، ما نتذكرش، انا ما نتذكرش حضرنا على بسبوسه مع بعضنا الشيف. ليه؟ اول مره. اول مرة نحضروها في ملا شيف بسبوسه بالطريقة هذيا. oui. généralement نتفكر les recettes، اما هذيا ما نعرفهاش. هذه recette اخرى. باش نحطوا الشامية نتاعنا. اي، directement مع ال mélange. باش نحطوها في bol واحدة، نكسروها شويه. بعد باش نزيدوا من الكريم هذيك راه. هاي بحذاك. ايوا. donc عندنا شامية الناعوره نتاع الناعوره. شامية الناعوره نتاع الناعوره. شامية الناعوره نتاع الناعوره. شامية الناعوره اصل الشاميه. voilà، donc packaging جديد هذايا transparent، كيف كيف ال film protecteur هذاك ما نحيوه الشيف، نستعملوا اللي حاجتنا ونرجعوه. ما تنحيوش، خاطر نحي وناكلها فرد وقت، تحكي لكم هي كيف تبطل معناها. voilà، كان باش تاكلوها فرد نهار كيف ما شاف امين نحيو عليكم بالمغارفه، اما كان باش تستعملوا منها وتعاودوا bien sûr ترجعوها، الفيلم هذايا يخليها ما تزيدش وتقعد لنا على روحها. voilà، تتقرمش وبنينه. donc اخترنا saveur لوز، شامية aux amandes، فما برشا، فما pistache معناها. voilà. كنا اليوم لوز في لوز، معناها نفس البسبوسه تنجم تاخذها تعملها فستق وتاخذ شامية فستق. OK، تولي بسبوسه فستق. اليوم احنا لوز في اللوز. exactement. نخليوها des morceaux شوية ولا ليه؟ ليه؟ donc vraiment نفتفتوها بالكدا بالكدا. انا قلنا الخدمة كلها يدين. طب زيدنا كاس كريم، ما تخلط كان باليد راهي ما تخلطش حاجه. هكا قد زيدنا كاس yaourt crème supérieure liquide Délice، voilà. صب ميس، باش نصبوا بالكاس. شنو هي ال texture لازمنا نتحصلوا عليها؟ لا هي جارية لا هي عاقده. باهي. من بعد خاطر فيها هي normalement فيها شحور راهي. اما احنا باش نحاولوا ما نعملولهاش شحور. فهمت؟ خاطر déjà فيها شوية. déjà هاك تراش فيها السكر وش فيها شاميه، معناها ما نزيدوش. voilà. بعد عندنا معاها surprise عاد من بعد مع شقة الفترة ولا لا؟ هذاك surprise انت شيف باش تحضرها لنا. انت باش تحضر لنا surprise. ماذا بيا حويجه باردة يا شيف، الدنيا سخنت. Donc زدنا نقعدوا en fait نزيدوا ال crème supérieure liquide au fur et à mesure احنا وال texture حتى اللي نتحصلوا على texture. Normalement ما عادش نزيدوا، كلينا الكل في الكل قداش حطينا؟ خاطر السميد يشرب شيف. Voilà احنا حاجتنا توا حطينا الكل في الكل ثلاثة يظهر لي. Voilà هذه الثالث. Donc c'est bon، هذه ال texture presque اللي حاجتنا بها. Juste تو باش نحطوها في ال moule نتاعها، نحطوا لها الزبدة نتاعها اللي هذه انت باش تعاوني وتمشي تذوبها. اي 100 غرام، 100 غرام الكل. Donc باش نزيدو 100 غرام زبدة ديليس. تعبناك معانا يا ميسي. يا شيف من بعد قول ما نعاونش وما نعرفش وما نعمل شيء. ونتكوا عليك ونعرف كان ناكل قول. صح بالشفاء. مش غلطين ياسر. لا لا غلطي. شكون قاعد يطيب في الدار؟ احنا فما برشا recettes. كيفاش تو نهار نشد انا نقدم الحصة وانت جا طيب. ما قلت ما حبيتش. قلت لها اعمل le duel، نعملوا le duel مع بعض الوقت. ما حبيتش. في duel. ها قلنا نعملوا duel انا وشيف امين. ما حبيتش عاد جريت وراك على ال duel، جريت وراك. هكا نكونوا كملنا. Donc زدنا 100 غرام زبدة ديليس ذوبناها. Donc texture باش تزيد تطرى شوية بالزبده. وزيد السميد ما هو زبدة سخون. سخونة donc باش يشربها ويبدا يخدم، معناها يتنفخ. الفورمة كيفاش اللي باش تحط لنا فيها؟ باش نعملوا فورمه rectangulaire. Rectangulaire ولا نعملوا مدورة؟ شنو اختار؟ شيف نعملوا كيما الكيش مدورة وكاو. مدورة. مادام عندنا كيش اليوم خلينا في المدور. OK في المدور. قبل ما تمشي خلينا نحطوا قدامك كل شيء. مش ماشي حتى بلاصة، هاني بحذاك. قلت لعل تحب تهرب. فلت في البسبوسه بالشمايه، هاني بحذاك قاعدة طاولة اللي تطير. ال moule نتاعنا عندنا ما نحطوا شيء في ال moule خاطر déjà فيها الزبدة. باش نخليوها في moule. نخليوها من بعد في ال moule حتى تبرد يعني. اي البسبوسه راهي ماهيش كيما لك ريحه الكريم والياغورت وخاصة الشامية واللوز. الشامية تحس ال texture نتاع الشامية موجودة. Bien sûr ال texture نتاعها تشبه ال texture نتاع الشامية. انا نقول لك انا حاجة بدون منازع، هذه اول مرة تعملها انت واول مرة تتعدى. بالحق هكا. تفضل. اي حاجة جديدة. حاجة جديدة هي البسبوسه يظهر من محبتي في الشامية عملت اي ملا يعاودوها في ديارهم شيف ويبعثوا لنا les photos، يعطيونا رايهم ويقولوا لنا. انا متاكدة باش تكون بنينه. مسيش نستناو رايهم. احنا باش نشقوا فترنا مع بعضنا تو تذوق. نعملوها براجه براش juste من الفوق تشد بلاصتها كبراج المقروض خاطرها ماهيش هي يابسة برشا باش احنا ندخلوا فيها السكينة الكل. نقمروا كل برج باش تر كعبه بوفريوه. وهي normalement نحطوا فيها توا لوزه، اما قلنا نكسروا بالبوفريوه. C'est bon. هذه البسبوسه نتاعنا هايلة حاضره. Four الفوكاتشا شنو حوالها؟ 25 minutes فوكاتشا قريب تحضر. نحطوهم مع بعضهم في ال four نتاعنا. مش مشكل. مش مشكل. ما عندناش مشكل. قداش نخليوها؟ نخليوها 20 minutes. 20 minutes. 20 25. والفوكاتشا قداش مازالها؟ هي عندك بها خرجت. 10 minutes ونخرجوها. OK donc نحطوا خبزة البسبوسة متاعنا بالشامية في ال four 20 دقيقة. الفوكاتشا مازال لها هكاكا شوية وتحضر. كيف كيف عندنا الروز تو باش نحطوا عندنا مع الشيف هيكل. Voilà ال quiche زاد كيف كيف قاعد يحضر في عقله. خليه يحضر الكيش. الروز تو الروز تفور والكلامار قاعد يطيب. باش نحطوا الروز ساعة يطيب في ال four نجمروه. Donc فورنا الروز، اخترنا اليوم riz basmati ومن بعد باش نحطوه يتجمر. شيف باش نحطوه بكعبة الكلامار ولا؟ لا الكلامار حتى من بعد يدخل ال four يشيح. Juste ال sauce. Juste ال sauce. باهي. قداش وقت يحبلو؟ ربع ساعة تجمير، هذيك هي الحكاية الكل. OK. هو الروز فور والصوص طايبه، juste باش الروز يشرب الصوص. يشرب الصوص. حاشناش باكثر من ربع ساعه. donc نحركوه باش يشرب الصوص. بدات تحمر الكيش. بدات تطيب الكيش بتاعنا. donc توا امورنا واضحه، كلام نخليه يزيد يطيب على روحه في راحة من عقله. وتوا جينا لك الصحين اللي مغروم به انا مع الفوكاتشا هذاك اللي باش اي نعديو به الفوكاتشا. صدقوني في العائلات كل يمشيو للصحن هذا قبل كل شيء. العين تمشي له تجري. اي ماهو شهوة. voilà donc عندنا الهروس نتاع ستيكاب، وعندنا thon البحار، thon كامل بزيت زيتونه من بحره. voilà من بحره. عندنا les boîtes الصغار وعندنا هذوما زاد شايف اكبر شوية. voilà 400 غرام هذايا 115. هذايا ال thon نتاعنا. انا واحد من الناس ال thon يعني نحط له شوية ليمون. اي نزينوا الصحن بشوية ليمون. انا وينك انت؟ ونستناو الفوكاتشا بالخضره والزيتون تحضر. donc حطينا ليمون باش نزيدوا الكبار من عند. حطيناك شوية زيت زيتونه من غاديك شيف امين. تفضل. ربي بزايد يا شيف. اي خويا اليوم مادامنا عندنا الخير والبركة. دام عندنا الفوكاتشا. الفوكاتشا والشاميه. شامية بعد ذي directement ولا قبل؟ انا في رمضان ما ناكلش الماكلة تولي قبل شامية ومن بعد هروس. والله انا شق فتري امي يمكن تفرج شوية تدخل لك كل ما حلو بعد مين الحلو ما صباح ما عادش نسمع، راني كمل ما عادش نسمع ما عادش نسمع. ما فما كعيبه دقله هكا بالشاميه لا هذيك مانيش لازمني ياغورته والله شوية شامية كلزم بكو بشكوتو وبعد ندخل في بالحق ومن بعد الشربه. هذاك رمضان، هذاك رمضان. رمضانك انت هذا كي المغاربة كيما التاب كيما التاب. هذا صحيح نحضر thon وكبار ونزيدوا شوية بصل وزاد كان لزم. اي يا شيف والله. تفنن نسقاو في صحينا. انا ما عندي ما نقول. donc الكيش قريب الروز قاعد يتجمع، كالامارنا presque طاب. presque طاب. كاو حاضرين؟ من هنا presque حاضرين، نستناو كان كل شيء يتشيب. شيف شنو هي ال surprise اللي محضرها لنا؟ توا ولا بتحب من بعد؟ في ال dressage. في ال dressage. خلي في ال dressage. خلي في ال dressage. خلي في ال dressage. خلي في وذني. خلاص. OK donc chef خليو surprise بعد ال pub. oui بعد ال pub. OK مالا نمشيو احنا مع بعضنا pub ونرجعوا tout de suite من بعد لل dressage وال surprise اللي محضرها لنا شيف امين.